امك هاي، على امك انت. هم عارفين. السعودي تضرب لك تعظيم سلام. احا يا ابو تحيا وزارة الصحة. على امك هاي، على امك انت. هم عارفين شو هالناس فظاعة. الله وكيلكم على بالهم هن يعني شي مفكرين حالهم شي شغلة، يفوتوا يسبسبوا الناس باللايفات. يلا نعرفكم على الفنانة الجديدة الكويتية اللي حطينا صورتها. هاي فنانة بالكويت ترفع ايه بالمخيمات، تروح على الوجه الشيميلات. رفقاتي حكوا لي عنها كثير. اخذ الاجواء، سرقة منهم الاضواء. قلت له انا موجودة ما بتسرق مني الاضواء، بس هي تختلف عن الدفعات الموجودين هنيك. هي لانه تاخذ بنات على الشيخات والمخيمات للشباب. عرفتوا علي؟ ايه في فرق. توصلوا لي فيها، وزعوا الفيديو للجمهور في الخليج العربي. حلو.